بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني التلاميذ المستوى الثالث اعدادي، كنرحب بكم في هذا التمرين اللي مهم بزاف واللي باش تبداو به الدوره الاولى. الو نصحوا الجميع calculer les expressions suivantes et donner le résultat sous la forme de a racine carrée b avec a et b entière et b le plus petit possible. A égale moins 4 racine carrée de 96 plus 5 racine carrée de 24 plus 5 racine carrée de 54. غنشرح هنايا هاد الامور ديال avec a et b entière et b le plus petit possible. يعني هاد a هذا خصني نكتبو على الشكل a égale a racine carrée de b، بحيث هاد a خصو يكون entière، يعني خصو يكون عدد صحيح طبيعي، ما يكونش في الفاصله ولا كاسه ولا شي حاجه، يعني خصو يكون عدد صحيح. وهذا هذا بي خصو يكون لو بلو بوتي بوسيبل، يعني ما نقدرش نلقى حاجه تصغر منه. نعطيكم اكزومبل. باغ اكزومبل راسين كاري دو 48، هذا نكتبو سو لا فورم دو ا راسين كاري دو بي. عندنا هنايا نقدر نكتبو هي 48 شنو هي 4 فوا 12 ياك، وهذه كتعرفوها شنو هي راسين كاري دو 4 فوا راسين كاري دو 12 اللي هي 2 راسين كاري دو 12. كنعرفو بلي ان راسين كاري دو ا فوا بي ايكال راسين كاري دو ا فوا راسين كاري دو بي، وكنعرفو بلي ان racine carrée de a au carré égale à a. Bien sûr, c'est a positif. Alors, on a racine carrée de 48 égale 2 racine carrée de 12. إذا هذه sous forme ديال a racine carrée de b. ولكن واش 12 فريمون كما قلنا le plus petit possible؟ غادي نشوفو نحسبها اوت مانيير. غادي racine carrée de 48 égale، أنا نقدر نكتبها هنا كتبتها 4 فوا 12، هنا نكتبها هي 3 فوا 16. 3 فوا 16 حتى هي كتساوي 48. 6 فوا 3 18. 3 فوا 1 3 plus 1 est 4. Alors égale racine carrée de 3 de 16 fois racine carrée de 3 égale، كنعرفو racine carrée de 16 هي 4 racine carrée de 3. alors دابا لاحظوا معايا هاد racine carrée de 48 كتساوي 2 racine carrée de 12 وكتساوي 4 racine carrée de 3، يعني هادي كتساوي هادي. دابا شكون اللي صحيح؟ على حسب السؤال واش هادي ولا هادي؟ طبعا هادي هي اللي صحيحه على حسب السؤال، هادي راه غلطه. لان علاش؟ هما كلهم على هذا الشكل ا راسين دو بي، ولكن هو بغى هادي، بغى تكون بي لو بلي بوتي بوسيبل. يعني هادي 3 هادي 12، اذا هادي هي الصحيحه، هادي ما بغاش التمرين. هما في الحساب راه بجوج صحاح، ولكن هاد الشرط هذا بي لو بلي بوتي بوسيبل كيخلي لان هادي تكون غلطه ما بغاش التمرين. Alors, نشوفوا نصحوا نشوفوا نكملوا التمرين ديالنا. نشوفوا A. Alors, A égale moins 4 racine carrée de 96 plus 5 racine carrée de 24 plus 5 racine carrée de 54. دابا هنايا اختاركم الطريقه باش تحسبوا بحال هاد التمارين. دائما ديروا بالكم هاد الاعداد، عندك هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هذا ما عاد تستعملوا غير جوج. هاد هنا العدد هذا او كاري ديالو 2 او كاري 4 3 او كاري 9 16 25 36 49 64 et 81. بحال دابا هاد
هاد 96 راه غتكون شي واحد من هادومايا فوا عدد. 24 كذلك غتكون شي عدد في هادوما فوا عدد. و54 نفس الشيء، غتكون شي عدد من هاد الأعداد فوا عدد. بعدين نوريكم كيفاش كنختاروا هاد الأعداد هادومايا. هذه كبيرة ماشي صغيرة. لاحظوا معايا هاد 24 شنو كنعرفوا عليها؟ 24 يقرا كوا كتساوي 3 في 8 وكتساوي 4 فوا 6. هنا كنبقى حاير واش ناخذ هادي ولا هادي. طبعا هاد 3 ما كايناش هنايا، ولكن 4 كاينه ها هي. اذا انا هاد 24 غنكتبها هكذا، غنكتب هنايا بليس 5 غاسين دو 4 فوا 6. هاد 54 كيفاش غنكتبها؟ 54 كتساوي شنو كتساوي 54؟ كتساوي غير 9 فوا 6. ما كاينش هذاك شي حاجه اخرى. الوغ 9 فوا 6 طبعا كتساوي حتى 27 في جوج. انا ما يمكنش نكتبها 27 في جوج. 27 في جوج، هاد 27 ما كايناش هنايا. مفهوم؟ اذا بقات لي 96. كيفاش نكتبها؟ 96 ايكال غتكون واحد من هاد الأعداد، واحد من هاد الأعداد بشي عدد. لاحظوا معايا مزيان، عندي هنا 6 عندي هنا 6. إذا هاد 96 خاص تكون 6 في شي عدد من هادوما اللي كتولي 96. لاحظتوا معايا؟ غتكون 6 في شي عدد من هادوما اللي كتساوي 96. نظركم شكون غادي يكون؟ غيكون 4 9 16 18. شكون غادي يكون؟ إلا خدمت معايا واحد شوية ديال الذكاء غادي يكون 16. علاش؟ لأن حيت غادي يكون كما غادي نحسب هاد العدد خصو يكون 6 في الوحدات ديال هاد العدد غيعطيني 6 وشي حاجة. فهمتوا معايا؟ إذا كانت مثلا هاد 34 ميمكنش، نقول مثلا 25 ميمكنش 25، علاش؟ حيت 6 في 5 كتساوي 30. أنا عندي هنا 6، درنا مثلا هنايا 36 كتجي ولكن كبيرة. 6 في 6 36 و 6 في 3 18، يعني كنفوت 100. إذا اللي بقات ليا هي 16. باش 6 في 6 36 و 6 في 1 6 و 3 9. الوغ هذه هي موان 4 غاسين دو 16 فوا 6. لاحظتوا عليا مزيان؟ هذه مهمة عقلوا عليها. الوغ دابا كنطبق هاد العلاقة هادية. غاسين كاري دو أ فوا بي إيكال غاسين دو أ فوا غاسين دو بي. وموراها كنستعمل أن غاسين دو أ أو كاري إيكال أ. غنطبق هذا بجوج. إذا تبعوا معايا. Alors, égal moins 4 fois racine de 16 fois racine de 6. كما قلت استعملتها لي racine de A fois B égale racine de A fois racine de B. هيا ها A fois B هي racine de A fois B égale racine de A fois racine de B. إذا هذه نطبق على كل شيء. بليس 5 racine de 4 fois racine de 6. هذو ما كنفرقهم. بليس 5 racine de 9 fois racine de 6. وهذه شنو هي؟ هذه هي موان 4 racine de 4 au carré. كتعرفوا 16 هي 4 au carré fois racine de 6 plus 5 racine de 2 au carré
racine de 4 هي 2 au carré fois racine de 6 plus 5 racine de 3 au carré fois racine de 6 ودابا نطبق هاد racine de a au carré égale à a. Alors égale moins 4 fois 2 racine de 4 au carré هي 4 كما قلنا racine de a au carré هي a كيمشي هاد جوج مع الجذر كتبقى لي هادية. الوغ كيمشي هاد جوج مع الجذر المربع كتبقى لي 4 الوغ فوا racine de 6. قلت لكم ملي يكون عندي مثلا غير عدد في جذر نقدر نكتب هكذا نكتب 4 في جذر 6 او نكتب هي 4 جذر 6 بحال هكذا. هذا علاش هاد في هنا ما كتبتهاش. الوغ بنفس الطريقة بليس 5 fois 2 racine de 2 au carré c'est 2 racine de 6 plus 5 fois 3 fois 3 racine de 3 au carré c'est 3 racine de 6 égale moins 4 fois 4 c'est moins 16 racine de 6 plus 5 fois 2 c'est 10 racine de 6 et 5 fois 3 c'est 15 racine de 6 égale, alors moins 16 racine de 6 plus 10 racine de 6 c'est moins 6, alors c'est moins 6 racine de 6 plus 15 racine de 6 égale à quoi? Alors moins 6 plus 15 c'est 9, alors égale 9 racine de 6 وهذه sous la forme de A racine de B tel que A هو ستانونتيير 9 ستانونتيير عدد صحيح و B le plus petit possible هو أصغر عدد ممكن بحيث ما نقدرش نلقى شي عدد صغر من 6 في هذه الكتابة هذه. إذا نشوفوا نمشوا للبي. Alors, B égale racine de 8 de 80 fois racine de 45 fois racine de 20. إذا دايما تذكروا معايا هاد 4 16 25 36 هذو كل حتى 81 هذو تذكروهم معايا. هنا عندنا 80 45 20 وديما خصنا شويه تحليل. لاحظوا معايا شوفوا الوحدات هنايا 0 5 0 يعني هاد الاعداد عندهم واحد يعني عندهم واحد الفاكتور كومان. شكون هو اللي هو 5؟ ملي كنقولوا 5 يعني 5 او كاري. ملي نقولوا 5 كنتذكر 25. الوغ هنا 25 هي ديك ما عطاني شيء ان علاش حيت صغار من 25. الوغ هنا 20 هي 4 في 5 ياك 25 هي 9 فوا 5. الوغ هاد 80 عاد تكون 5 في شي حاجه. هاد 80 خص تكون 5 في شي حاجه وهذيك شي حاجه خص تكون من هاد الاعداد. بحال اللي نقول 80 على 5 حنا 5 1 يعني 5 3 6 يعني 16 يعني 80 هي 16 في 5 مزيان. إذا قلنا 20 هي 4 في 5 45 9 في 5 80 هي 16 في 5. ودابا نطبق كما قلنا هاد A في B égale racine de A fois racine de B. Alors égale racine de 16 fois racine de 5 plutôt عندنا plus la fois. Alors fois racine de 16 fois racine de 5
fois racine de 9 fois racine de 5 fois racine de 4 fois racine de 5. ما دايرت والو غير هادو بحال دابا هادي هي هادي وهادي هي هادي وهادي هي هادي. مزيان. إيكال racine de 16 هي 4 racine de 5 fois racine de 9 هي 3 fois racine de 5 racine de 4 هي 2 racine de 5 égale racine de 5 fois racine de 5 هي racine de 5 au carré. إذا جيني 4 في 3 هي 12 racine de 5 racine de 5 هي racine de 5 au carré fois 2 racine de 5. شوفوا معايا جذر 5 جذر 5 هي هذه 5 أس 2 4 في 3 هي 12 هذه ما درت لا والو إيكال هي 12 fois 5 racine de 5 au carré هي 5 fois 2 racine de 5 إيكال 12 في 5 حنا باش نسهل لنا 5 في 2 هي 10 10 في 12 هي 20 alors 120 racine de 5. Alors P égale 120 racine de 5 sous la forme de A racine de B tel que 5 c'est le plus petit possible و 120 c'est un nombre entier يعني عدد صحيح. الآن نشوفوا سي. إذا سي كتساوي alors C égale moins racine de 48 moins 5 racine de 27 moins 3 racine de 12. غير من هذه ومن هذه لاحظوا معايا 12 27 شنو هما لو فاكتور كومان بيناتهم؟ لاحظوا معايا 27 شنو هي؟ 27 هي 9 فوا 3 و 12 دابا هنا كيوقع نخدمو الذكاء ديالنا. شنو هي 12؟ هي 6 فوا 2 وهي 4 فوا 3. الوغ حنا شنو باش ناخدو؟ واش هادي ولا هادي؟ خصنا شكون اللي فيها باش نلقاو بسهوله جوج المربع ديالها غاسين كاري اللي نلقاو فيها غاسين كاري. بحال دابا هاد 6 غاسين كاري دو 6 ما معروفش يعني ماشي ما معروفش ماشي عدد صحيح ماشي انونتيير ولكن 4 غاسين كاري دو 4 هي 2 وحنا عندو هادي ما خدمناش لينا. Alors 12 il y a 4 fois 3 48 بنفس الطريقة. شنو هي 48؟ يعني هي 4 fois 12 وهي 3 fois 16. لاحظوا معايا واش عنديو هادي ولا هادي؟ هنا كاين إشكال. نكتب هادي أحسن من بحال هكذايا يعني هي قلنا 4 في 12 12 في 4 واش نديو هادي ولا هادي؟ وهاد 16 عندها جذر مربع ديالها و4 حتى هي عندها جذر مربع لأن 4 au carré égale à 16 2 au carré égale à 4 يعني هادي معروف راسين كاري ديالها وهذا معروف ولكن ما تنساوش باش يكون بي
لو بلي بوسيبل راه خصنا نديوها لي 3. ودايوغ حنا عندنا 3 هنا وهنا باش يكون الحساب ساهل. إلا خصني ناخد فيها 3 مزيان. إذا غادي ناخد هاد 48 هي 3 هي 16 3 16 فوا 3. الوغ هذه هي موان racine de 16 fois 3 moins 5 racine de 9 fois 3 moins 3 racine de 4 fois 3. لاحظوا معايا هاد الناقص هي هذه غير 48 كتبتها 16 3 وبنفس الطريقه 27 كتبتها هي 3 و12 هي 4 3. دابا كما قلنا نطبق هاد القاعده A fois B racine de A fois B égale racine de A fois racine de B ونكتب égale moins racine de 16 fois racine de 3 moins 5 racine de 9 fois racine de 3 et moins 3 racine de 4 fois racine de 3. كنعرفوا باللي racine de 16 c'est 4, alors moins 4 racine de 3 moins racine de 9 c'est 3, alors 5 fois 3, alors 5 fois 3 c'est 5 fois 3 racine de 3 moins 3 racine de 4 c'est 2 racine de 3. غير هاد 16 هي 4 9 هي 3 4 هي 2. alors égal moins 4 racine de 3 moins 5 fois 3 c'est 15 racine de 3 moins 3 fois 2 c'est 6 racine de 3. ما غلطينش هي هذيك 16 4 9 3 5 هي 4 2 3 هي. alors égal moins 4 moins 15 c'est moins 19 moins 6 c'est moins 25 moins 25 alors moins 25 racine de 3. alors ها هو moins 25 c'est un entier وها هو 3 c'est le plus petit possible. يعني هاد la forme هذه A racine de B. A c'est un entier, B le plus petit possible. alors هاد la partie DEF نشوفوها في deuxième partie باش ما يجيش الفيديو كبير بزاف. اذا تبعوا معايا في الجزء الثاني من الفيديو. السلام عليكم.